في لحظات بتعدي على قلوب الناس بتقف الزمن. فيروز، الست اللي صوتها دايما كان أمل، ودعت امبارح ابنها زياد الرحباني، والمشهد كله كان وجع بيوجع كل اللي حبهم. فيروز ظهرت لأول مرة من سنين طويلة، بس للأسف كان الظهور في جنازة ابنها الوحيد. بصتها كانت صامتة، لبسها أسود، ونظرتها وجع الدنيا. الناس كلها وقفت ساكتة وهي ماشية وسط الجموع، واللي حوالين التابوت كانوا بيقولوا لبنان خسر صوت وفيروز خسرت روح. زياد ما كانش بس ابنها، ده كان اللي لحن لها وهو عنده 15 سنة، اللي كتب لها سألوني الناس، وكان صوته وصداها شريك رحلتها الفنية. حتى في اختلافهم كانوا دايما بيكملوا بعض. الناس في لبنان ما سابوش فيروز لوحدها، آلاف حضروا الجنازة، الشوارع اتقفلت والقلوب كانت مفتوحة بالحزن. اللي كان بيصرخ واللي ساكت واللي بيردد أغاني زياد بصوت مكسور. زياد كان مختلف، متمرد، مبدع، ساخر، كان بيحب الناس وبيفهم نبض الشارع، بس دايما كان بيرجع لصوت أمه، لصوت فيروز اللي النهاردة بتودع ابنها وسايبالنا إحنا نكمل نغني بصوتهم الاتنين. الوجع اللي في عين فيروز ما يتوصفش، بس الفن بيعيش. وداع زياد الرحباني مش بس وداع ابن، ده وداع مرحلة كاملة من وجدان الوطن العربي. الله يرحمه ويصبر قلب أمه، الست اللي علمتنا نحب ونحزن ونغني.